السلام عليكم. دائما في مدينة تيارت، هنا في منطقة تاع ولاد بوغدو. راكم على بالكم الشيء اللي صرا المرة اللي فاتت هنا، نهار الغابة انحرقت، كل زعفنا، ما كاينش اللي ما زعفش الشيء اللي صرا هذا. والحمد لله حاجة اللي فرحتنا كي درنا يد واحدة تضامن. جاو اغلبية سكان تيارت كانوا يجيبوا معاهم بالات السيتيرنات تاع الماء، جاو محافظة الغابات، الحماية المدنية، حتى الطائرات يعني جاونا دعمونا بطائرات هنايا. الحمد لله درنا يد واحدة وتمكنا عليها في نهار واحد. حنا ان شاء الله بربي نعاودوا نرجعوها فرحه ان شاء الله بربي. كما قال لك ما نقطعوش الياس، هذا الشيء تاع ربي سبحانه، حنا نديروا اللي علينا وباقي عند ربي سبحانه. نشوفوا نهار اللي يساعدنا ان شاء الله بربي، نجو كاع قوة كبيرة هنا تاع السكان تاع تيارت، كل واحد يغرس شجرة هنايا، كل واحد يغرس شجرة والباقي عند ربي سبحانه. ان شاء الله تكون خضرة باذن الله. واش قلت يعني شوفونا في ال commentaire ان شاء الله بربي، ونشوفوا نهار ونتفاهموا مع الجمعيات محافظة الغابات ان شاء الله بربي، ونرجعوها خضراء والباقي عند ربي سبحانه، ما نقطعوش.